قوات الحماية الأمنية قبل قليل من العثور على طفلة مخطوفة منذ ما يقارب 3 أعوام. تم تحديد الموقع والقبض على جميع الأطراف الذين ساهموا في خطف الطفلة. طبعا الطفلة السعودية الجنسية وجدت عند عمالة وافدة. طبعا هذه الطفلة المخطوفة خطفت قبل 3 سنوات، وتم القبض على الأطراف الذين خطفوا هذه الطفلة، والآن ولله الحمد في حوزة الأجهزة الأمنية. هؤلاء النساء التي تم القبض عليهن، الطفلة بحوزتهن، وأيضا القبض على شخصين من جميعهم من جنسيتين. الآن سوف يتم نقل الطفلة إلى أحد المستشفيات للكشف عليها، بالرغم أن حالتها ولله الحمد الصحية واضح أنها بحالة صحية طيبة. نحمد الله على هذا الإنجاز الأمني. طبعا ليس مستغربا على شرطة منطقة الرياض أن تقوم بهذه الإنجازات وقوات الطوارئ